هلو البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناه سارا's ديلي. اليوم نوري لكم كيفاش نديروا ان غاتو دانيفرسير 100% ميزون، ونبداو بلا جينواز اللي هي لا باز تاع كاع لي غاتو اللي راح نسحقوا فيها 3 حبات تاع البيض، 90 غرام تاع لا فارين، 90 غرام تاع لو سكر، un paquet de levure ونسحقوا لا فاني. نبدا premièrement بالبيض، نقسمو dans un récipient. هنا في كل حبه بيض ديري 30 غرام تاع لا فارين و 30 غرام تاع لو سكر على حساب البيض اللي عندك. نديرو لي 90 غرام تاع السكر وندربوهم بالباتور حتى يطلع لي بيان هذاك البيض. ديجا يشانج دو كولور، يولي بلون ويطلع لي يولي موسو تاني. فوالا راني ضربته، شوفوا كيفاش. دوكا نزيد نديرلو لا فاني، نخلط نروح دوكا لا فارين. هنا درت لها 2 مغارف تاع الكاكاو، هذه اللي يحبوا يديروه غاتو شوكولا، اللي يحب يخليها كيك ما يديرش الكاكاو. زدت معها لا ليفور وخلطتهم. دوكا جو لي تاميسي باش ما يجونيش لي غرومو. نسي ندخل هذيك لا فارين غير بالعقل بلا ما نحبط البيض اللي طلعته باش تقعد لنا خفيفه. فوالا غير بالعقل حتى تتجانس لك ديك الفارينه مع البيض. نزيد نكمل الفارينه اللي بقات لي ونحطها في الصفايه. ندخلها في البيض بلا عقل كما راكم تشوفوا هنايا راهي تخلطت لي. نجيب لو بلا تاعي، السنيوه تاعي درت لها بابي سولفيريزي ونحطها فيها. بيان سور بلا ما تحبطوا البيض، توجور هذاك البيض لازم يقعد طالع جو تكون هكا مبخبخه. فوالا وتسقموها في لو بلا تاعكم بالعقل. تاني فو فيغ اتونسيون سينو ما تخرج لكم شابه، لا جينواز تخرج لكم ثقيله. فوالا هكا وتحطوها في الفور. ما تديلكم ماكسيموم 10 مينوت. هنا راهي طابت، سنحي لها برك في لي كوتي باسكو لصقت لي شويه. شوفوها كيفاش خرجت وجات خفيفه. نروح دوكا نكمل. انا حبيت ندير 3 جينواز، دونك نكمل معاهم ونولي لكم. هنا شوفوا راني كملت لا جينواز تاعي، راني درت 3 طبقات باسكو الكاطو تاعي نحب ندير فيه 3. اذا حبيتوا ديروا بلوس تقدروا ديروا بلوس. فوالا شوفوا 3. شوفوا شحال خفيفه وشغل تقدروا ما ديروها بسكوي رولي. نحطها كوتي، راح نديرها اون فورم دو كور. فوالا نقطعها. ولي شوت هادو اللي بقاو لكم ما ترموهمش، تقدروا ديرهم دي بوب كيك هكا وتخلطوا معاهم سوا شوكولا سوا كراميل وتزيدوا ديروهم دي بوتيت بول وتغطوهم بالشوكولا يجوا بزاف بنان.
دوزيام كور، نكملو مع تروازيام. هكا نخليهم دو كوتي ونروح لا كريم اللي راح نقارني بها لو غاتو تاعي اللي راح نسحق فيها 70 غرام تاع لو جون دوف، 120 غرام دو لي تاع الحليب، نسحقو 60 غرام تاع السكر ولا فاني. هادي نديرو بها لا كريم انجليز. بور لا مورينغ راح نسحقو 70 غرام بلون دوف مع 120 غرام تاع السكر و 40 غرام تاع الماء، وهنايا نسحقو 340 غرام تاع الزبده. هادي نبداو بلا كريم انجليز. نديرو البيض الصفر في كاسرونه، نزيدولو السكر ونزيدو الحليب، لا فاني نديرو شويه باسكو ليكستري دو فاني، ونخلطوهم حتى يتخلط لي هذاك البيض الصفر بيان مع الحليب والسكر. بعد ما نخلطوهم بيان نحطوهم فوق الفرن حتى يتقلي يولي لي كريم هكذا. فوالا نطفوها من النار، شوفوها كيفاش تجي. هذه كريم انجليز نحطها دكوتي تبرد، وانا دون اون اوت كاسرول ندير لي 120 غرام تاع السكر مع 40 غرام تاع الماء ونحطهم فوق النار حتى هذاك السكر يذوب لي مع الماء ويولي لي ان سيرو محاكم روحو كيما هكا. تخليوه يغلي حتى يولوا لي بول كبار. زيدوا شويه وناتوندون هذاك البيض الابيض نضربو حتى يطلع. فوالا وهذاك السيرو نفرغو في البيض الابيض باش تولي لي مورينغ. نزيد نضربها بيان باش يطيب لي هذاك البيض ويزيد يطلع ويشد روحو. لازم باش تعرفوا بلي المورينغ تاعكم راهي مليحه لازم ندير لكم هكا ان باك دوازو نقولوا له. فوالا جو ما تميل لكمش تقعد هكذاك ان بيك. نديرو الزبده dans un récipient تاني نضربوها باش تخفف تولي خفيفه ويدخلها شويه الهواء ما تقعدش هكاك ثقيله. فوالا تولي كريموس تاني. نزيد لها لا كريم انجليز بعد ما بردت لي، ديروهاش سخونه سينو تذوبلكم تاني الزبده. فوالا نزيدو نخلطوهم بيان. نزيد تاني مام هذيك الزبده تزيد تطلع مع لا كريم. فوالا ومن بعد نبدا نحط فيهم لا مورينغ باش تزيد تولي لي انكور بلوس خفيفه. ونزيد نضربهم بالباتور. شوفوا كيفاش جات بزاف خفيفه. شوفوا كريموز بزاف خفيفه وتجي بزاف بنينه. نروحوا للمونتاج تاع الغاتو تاعنا. نحكم لو كور هذاك انا حبيت نديرها اون فورم دو كور. ندير لو بروميير كور هو الاولاني. نشربو هنايا درت الماء والسكر. نشرب بيان لو كور تاعي. نحط لا كريم فؤاد جينيروس شويه تاني في لا كريم هكذا. نعمر كاع لو كور هذاك. بسي كيفاش نسقم ماشي بتجيني وحده معمره بزاف وحده ما فيهاش كاع. نحط لو دوزيام كور فوقها. نزيد نشربو توجور بالماء والسكر.
نزيد فوقها لا كريم فوق بلوتو. دوكا لو ديرني كور نحطو من نحط لتحتاني هو اللي من الفوق، وما نشربوش بزاف، نشربو غير شويه، ولا ما تقدروا ما تشربوهش ميم با، ما ديرولوش ميم با لو سيرو هذاك. فوالا هكا علاش قلبتو باش يجيني ساهل تاني في لا ديكو. ندير الزبده اللي بقات لي، معليش ما بقات لكم غير شويه سي با غراف، باسكو حاب نزيد لها الشوكولا من الفوق. فوالا سينيطالي كامل هذيك الزبده كلا كريم ماشي غير زبده. فوالا ونغطيها بابي سيلوفان ولا كاش ان ساشي، ونحطها في الكونجيلاتور تحكم روحها. فوالا راني خرجت لو غاتو تاعي بعد ما خليته في كونجيلاتور 2 زور. انا طون خدمت انايا شغلي، نحيلو لو ساشي نخليه دكوتي ونروح نوجد له الكلاصاج. في الكلاصاج نسحق 200 غرام تاع شوكولا بلون، راح ندوبها. نسحق 3 غرام تاع لا جيلاتين، ونسحق 100 غرام تاع الحليب. ندوب شوكولا بلون يالو بلا لا جيلاتين، ندير لها شويه ماء باسكو هذه عندي جيلاتين اون بودر، ديري لها الماء باش ترطب شويه. فوالا هنا شوكولا راهي دابت، نحركها بيان باسكو دوبتها في الميكرووند. نزيد ندوب لا جيلاتين اللي شمختها ديجا، نحط الحليب في الشوكولا نخلط حتى يتخلط لي بيان هذاك الحليب مع الشوكولا. ندير لا جيلاتين اللي دوبتها في الميكرووند، نزيد تاني نحطها ونحركها بيان حتى تذوب لي لا جيلاتين مع الشوكولا. نزيد قيس 3 غرام تاع الكولورون بلون باسكو انا حبيتها بلون. تحبوا تاني ديروا نابورت كال كولور ولا ميم ديروها شوكولا نوار ديروها. نزيد لها شويه ليكستري دو فاني. هذه دوكا نتوما على حساب لو غو تاعكم، تحبوا ميم ديروا لها ديكور بلا شانتيي ولا كيما انايا نحبها هكذا باش تجيني سهله. ندير لها غير الكلاصاج من الفوق. هنا بلو بغا ميكسور نخلط كاع من هذاك الكولورون مع الشوكولا باش يجيني كولور شابه اي هوموجين. فوالا نجيب لو غاتو تاعي ونفرغ فيه هذيك الشوكولا، نفرغها كامل هكا باش تجيني شغل تبقى شويه خشينه تاع شوكولا بلون. سي دوكا نميل القلب تاعي هذا باش الشوكولا تلحق في تجيب كامل لي كوتي تاع لو كور، تعمر لي كامل. كي تكملوا خبطوا شويه لو كور تاعكم باش هذاك الهواء يخرج، ما يقعدوا لكمش دي بول هكذا. ونخليها بكوتي حتى تجمد لي هذيك الشوكولا. هنا بعد ما جمدت لي الشوكولا هنا راني يوتيليزيت شاليمو، تقدروا نتوما تستغنوا عنه تنحوها برك بالموس في لي كوتي. فوالا هكا باش تجيني سهله. فوالا دابت لي شوكولا نحيتها فاسيلمون في لي كوتي. شوفوا راح ندير لها نوات كوكو شبح دوكا كيما هاد الشبح نتوما ولو غو تاعكم. انا وريت لكم لا باز تاع ان غاتو دانيفرسير ولا باتيسري، وانتوما في لا ديكو فوزات ليبر. راح ندير لها تاني البيستاش توتو تور شباح، حبيتها سامبل برك. وهكا نكونوا كملنا لو غاتو تاعنا. وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تابونيو وديروا جيم، وانا نقول لكم شهية طيبة.